شوفت عينك. هاي الحالة وخلي القصة. لو سمحت، لو سمحت يا أخي، لو سمحت، واقف واقف يا أخي، واقف. وش في خيو؟ بدنا نفتش السيارة لو سمحت. يا سيدي حقك، والله الله يسعدك، والله يعطيك العافية، وأنا بشد ايدك، تفضل خيو. يا زلمة، يا زلمة أسوق عليك الله، يا زلمة خلي عندك ضمير يا شين، حلل هالمعاش اللي بتاخذه. فحصت؟ قال بلد على السيارة، قال هذا فحص. يا أخي فحصنا، ما تعلي صوتك. شو يعني بدك تعلمني شغلي؟ اسمع لد علي جاي، لو قلبك على البلد كان فحصت مزبوط. هذا فحص يا زلمة؟ إذا كل واحد زيك بفحص وما عنده ضمير معناته على البلد السلام.